اي خلي ارتب الاغراض مالتي في الصناديق وكذا. فوالله الحمد لله اليوم سويت لي رحله كهفيه ورحت لي جمعت لي كثير موارد وكثير اغراض. ف yep هسه ايش راح اسوي؟ بس خليه يطلع. اي خلي اروح اشتغل. هذا منو اللي دخل ال game؟ من هذا؟ نا نا نا. هاي انت شنو هاي؟ انت منو؟ انت منو؟ انت منو؟ انا وش جابك لهون؟ انا انت منو؟ انت منو؟ انا توك طبيت للعالم. شنو؟ يا عالم ما شنو هذا؟ شنو هاي اللعبة؟ هذا شنو هذا ال noob اللي اجاني؟ انا yep انا noob، انا noob noob. yep noob noob. ممكن تطلع من ال server؟ تقدر شلون اطلع؟ سوي disconnect. شلون؟ ما اعرف. اطلع وراح اجيب السيف واقتلك. اطلع. ما عندنا منوب في هاي القرية، ما عندنا نحن هنا. انا مو منوب، انا محترف. تريد اثبت لك؟ يلا اثبت لي انك محترف حتى تبقى ويانا. يلا اثبت لي. شوف okay، شوف ها، كسرت هاي وكسرت هاي رجعتها. شوف يعني محترف، تعرف تسوي هيك. والله لا اجلدك، والله لا اجلدك. تعال بس خلي تعال. نعم لا تعال. لا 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 ما تعال تعال. لا ما لا تشرد، لا تشرد. تعال سامحني، مسابقة نسوي اي شيء. تعال لا تقتلني. اي شيء. يا اخي شلون دخلت لهنا؟ شلون دخلت لهذا العالم؟ ابي افتهم. ها شلون؟ سويت انا اقول لك شلون. okay راح اقول لك قصة، بس يلا روح. قصة. يلا روح خلينا نشوف. اسمع، كان في شخص فتح لابتوب، دخل ماينكرافت ولعب ماينكرافت وبنى بيته بماينكرافت. 2000 years later. وماينكرافت ماينكرافت ماينكرافت 75 years later. ماينكرافت. لا تباوع لي، خليني اكمل. شنو تكمل؟ شنو تكمل؟ شنو هذا؟ تستهبل؟ قصة. شنو القصة؟ اتعلمت. يلا راح اقول لك قصة. علمني ايش تعرف عن هاي اللعبة او راح اطردك من ال server. okay؟ تريدني اعلمك عن هاي اللعبة؟ لا مو تعلمني، اريدك تشوفني ايش تعرف عن هاي اللعبة او راح نطردك من هذا ال server. يلا قول. سهلة، اعرف عن هاي اللعبة. تشوف هذا اللي وراك، تعال تشوف هذا. يلا ايش فيه؟ هذا عمي يعود لي، ابن خالي، جدي، امي، ابوي. هاي بقرة. يلا خلاص اطلع من ال server وراح ابندك. اطلع من ال server يلا. ما اعرف. okay راح اطلع من ال server بس بشرط واحد. شرط واحد. شنو هذا الشرط؟ نسوي مسابقة انا وياك ونشوف من المحترف، اذا افوز عليك انت تطلع من ال server. okay خلاص اتفقنا. يلا okay. شنو هاي المسابقة؟ okay. المسابقة اسرع واحد يصنع له سيف، لا شو اسمه، shovel. okay okay shovel. لازم معدات. دقيقة بس. سويت shovel. شوف محترف ما شاء الله. من وين بايقه ذا؟ من وين بايقه؟ لقيت تعال لك وين لقيت. تعال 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 تعال. وين؟ اسمع، فتحت هذا الباب هيك وفتحت الباب الثاني ولقيته هنا بهذا الصندوق. الحلاوة دي. واخذيته. ما شاء الله تصفيق، ما شاء الله ما شاء الله عليك. عجبتك؟ انا محترف مو؟ عجبتك؟ تصفيق تستحق تبقى هنا، تستحق. يمين يلا اطلع يلا. لا راح ابند. شنو فزت؟ زين خلينا نسوي مسابقة ثانية. يلا مسابقة ثانية. يلا. اسرع واحد يسوي سرير بالعالم. سويت. ايه ايش رايك؟ ما شاء الله ما شاء الله. زين اسمعني. راح اقول لك الحقيقة، ترى الحقيقة حقيقة. اريد الحقيقة. يلا. هاي الاشياء سرقتها من هاي البيوت. ليش تسرق يا ولع؟ انا ما طبيت server، دخلت ماينكرافت لقيت نفسي بماينكرافت. okay مو مشكلة. يلا اريدك تعلمني كل شيء بماينكرافت، اي شيء يعجبك. okay خلاص. بيت منو بنى هذا البيت؟ هذا البيت هذا منو بنى؟ هذا انت بنيته؟ ياباني بنيته، كل هذول المباني اني بنيتهم كلهم. يعني انت محترف. ياباني محترف، صار لي تقريبا اكثر من 4 سنوات العب هاي اللعبة. انا صار لي يوم ونص، امس ما عندي انترنت، اليوم عندي انترنت يعني 5 دقائق. هذا ما تكتب. اريدك تعلمني كل شيء بماينكرافت. okay تعال راح اعلمك. تعال ادخل بقرة. ادخل يمي تعال لهذا البيت. انا قادم. اوكي قادم. اول شيء راح استقبلك. تقدر تاكل شوي كيك. اكل كيك. كل كيك مو مشكلة. okay تمام. طيب تعال افتح لك هذا الصندوق واخذ لك stack diamond. okay اول شيء تاخذ لك حبه من هذا ال crafting. okay خذ لك حبه. وين هنا؟ وين؟ هذا اخذ لك بس حبه. okay. هاي شو اسمها؟ crafting table. crafting cable. خلاص. crafting table. تصفيق. خلاص. okay طيب، افتح لك crafting table هسه، حطها هنا على الارض. وين؟ حطها على الارض. حطيت. يا غبي. حطيت. حطها زي كذا، يلا خلاص، اضغط عليها click ايمن، اضغط عليها. اضغط عليه click بوتيته. okay. شو اسوي هنا؟ وبعدين تاخذ ال diamond وتحطه زي كذا وين؟ حتى تقدر تصنع chest diamond plate. رجعته. okay. جبت ال diamond، okay. اتحداك شو أسوي؟ تسوي chest plate زي كذا، اذا تسوي كذا. واذا سويت انا محترف. انت اكثر شخص محترف بالكوكب كامل. okay. سهل سهل، اول يلا. مرة اطلع برا البيت. لا لا تبغى، لا تغش، اطلع برا، اطلع. okay. سويته، تعال وينك؟ كفو، خليني اشوف. سويته. تصفيق. سويت. بس شفتك من هلا، هلا، هنا يا لا. ورع، شفتك من هنا تغش. انت noob، انت noob. لا لا لا. والله مو راح اسوي واحد. كبيتك. راح اسوي كبيتك. واحد، شوف. okay يلا. راح اسوي واحد، اخلي هاي هنا، هاي هنا، ونستعمل قوة سبونج بوب الخارقة. سويت لي chest plate يعني. هذا جربه. boot، لا هذا boot. لا، هذا حذاء. لا، هذا. boot، هذا boot، ليش؟ انا قلت لك chest plate، بس مو مشكلة، يلا يلا تفضل. تحدي صعب. يلا اليوم جربته. يلا اليوم راح تنام يمي، وان شاء الله غدا الصبح اعلمك هواي شغلات، okay؟ يلا تعال ننام، يلا تعال شلون ننام. انام؟ ها؟ انام؟ شنو؟ انا اريد انام على هذا السرير، نام على ذاك يلا. السرير. تفضل، يلا تفضل. انا ما انام يمك انت. يا اخي وش ذا؟ okay راح اترك لك البيت. اقول لك. ها. نام برا انت. okay خلاص، راح اروح البيت جاري انام يمه، اصلا هو جاري مسافر. اي. نعم نعم. صباح الخير. اقول لك. هلا. صباح الخير، جبت لي الريوق لو لا؟ اريد ريوق، طعام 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 طعام، طعام. والله الصدق ما عندي اليوم، ما عندنا والله، ما عندنا ريوق. يلا تعال في نشتري. طعام. تعال كفو. ايش رايك هذا ريوق، ايش رايك نروح المحل هذا نشتري؟ اي لا، انا سرقت من المحل قبل ان لا. اشتري. يا اخي وش ذا؟ ليش تسرق؟ ليش؟ ما عندي فلوس، عندي بس ال diamond، ما اريد اعطي هذا، انت اعطيتني اياه هديه، قلت لي خلاص. لا. هذول المرة الجاية لا تسرق ورجع. تعال خل نرجع ال diamond هذا، شو اسمه، اللي لا، سرقته لا أنا. لازم نرجع اللي سرقته للمتجر، okay؟ تعال يلا. انا راح من وين ارجع سرقته؟ كله. من يوم متجر راح سرقته؟ من ذا؟ هذا سرقته منه انا. okay، جيت من يلا. هنا وهذا من هنا سرقته من هنا، رجعته كله، اقسم بالله رجعته okay، كله. يلا، والله يلا، عندي ما كافي، مشكلة. اريد احتياط. لا. انت تدفع حساب هذا المحل جيرانك. okay خلاص، راح ادفع اني الحساب، okay يلا مو مشكلة. انا دفعت الحساب، دفعته، شوف راح ادفع الحساب، ها. خلاص. واحدة، اثنين. لا مو dirt يا ورع، ايش فيك؟ انت نصاب يا اخي. لازم أنا لا، هنا في قوانين في هذا ال server، اذا ما راح تلتزم راح نطردك، ما يصير. okay راح التزم، بس اريدك تعلمني شلون اسوي لي اسمه درع، اسمه سيف، مو مرات سيف؟ يجون وحوش وحوش وخافون عندهم. okay. سيف، إيه، تعال. سيف. تعال معي، تعال، اذا تريد تصنع سيف تعال. إيه. انزل انزل، تعال. نعم. تعال. نزلت. okay. شلون؟ افتح هذا الصندوق، افتح هذا الصندوق، افتحه. فتح انت، فتح انت. okay فتحته، اخذ لك شوي. وانا هم فتحته. اخذ لك شوية استكات. هاي اندومي. لا. معكرونة. مو اندومي، هذول عصا، هذول عصا. اي يعني هاي عصا مال اكل مال اندومي، كوريه، صينيه، فيتناميه، صح؟ ها. yep صحيح، كفو عليك. صح. طيب اضغط على إيه. ال crafting table. اريد اسوي هذا شو اسمه السيف، هيك اضرب بيه. okay خلاص، بس تحط لك حبة stick جوا ووراها إيه. فوق ثنين، خلاص سوي لك سيف. حبة ها هي stick. easy. حبة stick جوا واخلي اثنين golden apple. لا مو golden apple يا غبي، diamond، diamond. اريد اسوي سيف ذهبي، سيف، انت شعلك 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 شعلك. يا اخي السيف الذهبي ما يصير بال golden apple، يصير بالذهبي يا ورع. نفس الشيء، هم اصفر، لونها اصفر. يلا تفضل. لا. ايوه اخيرا تخلصت من هذا الغبي، ها طلع من ال server ذا. ايوه اخيرا تخلصت منه هذا ال server، بس للاسف هاي شنو؟ شنو؟ رجع. hello. يا اخي لا، اطلع اطلع من ال server، انت مكانك مو هنا، مكانك مو هنا، مكانك مو هنا، اطلع يا من اخي ال server. انا ما اطلع، هكرت ال server، هكرته. شنو هكرته يا اخي؟ تعرف شلون هكرته؟ تعرف؟ شلون ورطه هذا؟ ما يروح، ما يموت ابد. يا اخي علمني شغله واحده واطلع، علمني شغله واحده. خلاص يا اخي. والله ما من الصبح لو يجي منه الا تعلمني شغله واحده. من الصبح واني اعلمك، بس انت ما تفتهم ولا شيء. خلاص اطلع. لا لا. اطلع. والله ما اطلع الا تعلمني شغله واحده، ظلت شغله واحده في خاطري لا اعرفها، شغله واحده. خلاص راح شرف. okay يلا مع السلامه، بلع ban. ايوه اخيرا بندت هذا ال noob، واخيرا هسه مرتاح، اقدر اسوي اي شيء، اي شيء ابغى اقدر اسويه في هذا ال server. هلا. هذا شنو؟ هلا. شلون رجعت لهنا؟ شلون؟ okay راح اقول لك شغله واحده، واريدك اريدك اريدك okay، اريدك اريدك اريدك. خلاص يلا قول، بس شلون دخلت لل server؟ انا مبندك. noob لقيت Minecraft. اسمع راح اقول لك شلون اقول لك. شاكو كيف؟ اسمع، فتحت Minecraft.